Ageos o theos agios eseros ageios atha natos amin Halleluja قدوس الله قدوس قدوس القوي قدوس قدوس الحي الله امين هللويا بمعونة رب قدير إله عظيم خبير أشرح معنا تفسير أمين هللويا معناه يا ما أحلى ليس غير الله إله نسبحه أعلى سماء أمين هللويا ميخائيل وغبريال رافائيل وسوريال يتلون تسبح وأقوال أمين هللويا تسبحه شاروبيم أيضا السرافيم قائلين بصوت عظيم آمين هللويا أجناد نورانية وطغمات روحانية يصيحون علانية آمين هللويا ربوات ربوات وألوف من حول العرش صفوف يقولون وهم وقوف امين هللويا والاربع حيوانات من تحت العرش ثبت يتلون كل الاوقات امين هللويا الى اول شبه اسد صوره من غير جسد واعين بلا عدد امين هللويا والتاني شبه الصور وهو منظر من نور يصيح بلا فتور امين هللويا التالت شبه عقاب يسأل عن الطير بإجاب أمام وحيد الآب أمين هللويا الرابع شبه إنسان يسأل عن الغفران أمام الله ديان أمين هللويا منظر بالنور مكسي يسبحون بيدهم سي من فوق على الكرسي امين اللي منظر بانواع شتت سرافيم باجنحه ستت يصيحون بلا سكتت امين هللويا والاربعه وعشرون قسيس كهنه بمقام نافس يصيحون بالتقديس امين هللويا الهنا الطيب من كل القلب بنشكرك بنشكرك يا رب ان احنا عشنا وشفنا انذاراتك وشفنا قرب مجيئك نشكرك يا رب احنا اللي لسه عايشين بنشكرك واللي سبقونا للسماء بيشكروك أكتر مننا نشكرك يا رب النفس الغالي اللي اديتهولنا داخل طالع في صدورنا يشهد برحمتك ومحبتك وبطول أناتك نشكرك يا رب على كل يوم في عمرنا وعلى كل ساعة عدت علينا نشكرك إن احنا حضرنا وانت بتكلمنا بكل الطرق بتكلمنا من جوانا ومن برانا بتكلمنا
أشكرك يا رب لأنك وريتنا الناس بتتوب وعرفتنا قرب مجيئك. حققت قدام عينينا يا رب كلامك مبتدأ الأوجاع. نشكرك يا رب على ناس حطيتهم في حياتنا، هدايا يا رب غالية ملهاش تمن، ناس شاورت لنا على السماء، حبونا شبعونا شجعونا علمونا. نشكرك يا رب على أهلينا وأحبائنا وأولادنا وأخواتنا. نشكرك يا رب على بيوتنا اللي اعترضنا عليها واشتكينا منها. نشكرك على ناس تعبونا يا رب وبسببهم يمكن تعلمنا فضائل ما كناش هنتعلمها. ناس تعبونا لكن علمونا نجري عليك ونثق فيك ونبكي قدامك ونطلب حكمتك ورحمتك. نشكرك يا رب على الظروف اللي اشتكينا منها في وقت ودلوقتي بنشكرك عليها. علمتنا يا رب نقرب منك ونشوفك وانت بتمد ايدك وتخرج من الجافي حلاوة. نشكرك يا رب على مواقف عدت علينا نسينا نشكرك عليها، كان ممكن نضيع، كان ممكن نهلك، كان ممكن نغلط أخطاء أكتر من كده كتير، كان ممكن نديك ظهرنا ونروح في اتجاه غلط. منعت رجلينا وإيدينا يا رب عن الزلق، منعت لساننا عن مصايب، منعت أفكارنا، حجمت شهواتنا، أنقذتنا يا رب من إيد شيطان ما بيرحمش. نشكرك على بيتك المفتوح لينا، إحنا يا رب بإهمالنا يمكن قفلناه في وشنا، ارجع يا رب افتحه لنا تاني. نشكرك على الصلوات اللي سبتها لنا والكنيسة الغنية اللي بتعلمنا. نشكرك على سحابة شهود محيطة بينا. نشكرك على ملايكة بيصلوا لنا، على أمنا العذراء اللي بتشفع فينا ليل ونهار. نشكرك يا رب على شهداء وأبرار بيشاوروا لنا على جمالك وحلاوتك. نشكرك على كل وعد سبته لنا في الإنجيل، كل حكاية بتعزينا وتشجعنا. نشكرك يا رب على المتاعب، نشكرك على الضيقات، نشكرك على الأزمات، نشكرك يا رب على الجوع وعلى العطش وعلى الذل اللي ممكن يكون عد علينا. ونشكرك دلوقتي ان احنا لسه بنشكرك لانك اتيت بنا الى هذه الساعة. نشكرك يا رب على سنة ان كنا اشتكينا منها في وقت نرجع نقول لك لكن شكرا لله، كنت دايما قائدنا في موكب نصرتنا في هذه جميعها يعظم انتصارنا بك وحدك يا من احببتنا. نشكرك واثقين ان احنا هنفضل نشكرك وهنزود في شكرك وتسبيحك، نبتديها النهاردة ونكملها بكرة في السماء، ونتعلم نسبح مع ملائكتك ما يبقاش لا في نوم بيعطلنا ولا جوع ولا تعب ولا عطش يعطل تسبيحك وشكرك. مستحق أنت يا رب كل تمجيد كل شكر كل كرامة كل سجود وكل عبادة. نشكرك وهنفضل نشكرك يا رب لأنك ذبحت واشتريتنا. نشكرك على مجيئك يا رب، نشكرك على بيت لحم، نشكرك على مزود البقر، نشكرك على أمنا العذراء، نشكرك على يوسف النجار، نشكرك على فرحة ملائكتك، نشكرك على فرحة الرعاة، نشكرك على زيارة المجوس، نشكرك على أمنا إليصابات، نشكرك على زكريا الكاهن. نشكرك على كل واحد علمنا طريقك وشاور لنا على مجيئك وتجسدك. إلهنا الطيب علمنا نشكرك، ساعدنا يا رب اليومين اللي فاضلين من العمر نقضيها كلها شكر، نفرح بيك ونصلي لك ولا نكف عن تسبيحك. قوينا على نفسنا عشان نبطل التذمر اللي فينا ويبقى دايما قلبنا وعقلنا ولساننا دايما رايح لشكرك. دي من نعمتك وسلامك علينا يا رب. اذكر كل المتألمين والصارخين إليك اللي أوصونا يا رب أن احنا نذكرهم أمامك، خليهم هم كمان يشكروا رغم كل ضيقاتهم وأوجاعهم. مد يدك يا رب وارفع غضبك عن العالم، ارفع هذا الوباء اللي تعب الناس، ارجع يا رب افتح كنيستك يا رب لشعبك ومتعنا تاني بحضورك ومتعنا بالأسرار المقدسة من أجل أمنا العذراء بركة ماري مرقص بركة أنبا برام. استجيب لنا لما نقول لك بالشكر، أبانا الذي في السماوات يتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض، خبزنا كفافنا
أعطينا اليوم واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا للمذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير. بالمسيح يسوع ربنا لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد، آمين.